السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم نورس في حلقة أخرى من حلقات وشكرا اللي غيكونوا الخميس والأحد على الساعة 9 بعد الزوال. ابشروا بالشحب، ابشروا بالشحب. هاد اليوم دار واحد المنشور دار بق في انترنت على ود الراقصه مايا، ولا نتكلم على مايا خليفه هذا الله، ولكن نتكلم على المسمات قيد حياتها مريم دبايش. والله اعلم دبايش، انا لا اقصد الاساءه ولكن ما عرفتش نطق الكنيه ديالها دبايش مريم، وذلك عقدت قرانها مع المسمى قيد حياته وبعليها ابراهيم الراشقي. حتى لهنا الامور غادا زويونه. السيده طلقت واحد السيد تزوجوا عادي جدا، تطرت في عالم الحيوان، تطرت في عالم في الشينوا، تطرت في نيكاراغوا، ناس تتزاوج بعضياتها ياك. تفاجأت ان لي زانترنوت خرجوا واحد النظريه عجيبه غريبه. قال من بعد ما قيدتكم هي في الاخير البنات، هي في الاخير تزوجت وتركتكم في نادي القابعين ابدا الاطفال، لا حول ولا قوه الا بالله. وتنقول تشوفوا ما قال لك بان قيدت البنات كانت تقول لهم كونوا مستقلات ماديات وعولوا على راسكم. في en sorte de tout faire pour être une femme solide. وإلا ما عندك الخاطر والراس والعقل ديال القرايه في en sorte d'avoir une حرفه اللي غتوكلك طرف الخبز بلا ما طيح يدل على راسك وبلا ما تمد يديك لشي حد. انايا حيت ما تنفكرش بالعضلات ديالي، تنفكر بالسحايا وبعض العروق اللي عندي في دماغي، وما تنفكرش انا بالجاهليه. انا لست كالانعام او اضل، تنفكر عندي ماده رماديه في دماغي، يعني المخيخ والبصل السي والسحايا فهمتيني، والماده المكونه للدماغ. فانا تنقول ما عمرها هضرات على الاستقلاليه العاطفيه، ما عمر قالت لهم كونوا مستقلات عاطفيات وما تحبوش، لان العواطف هي شيء بريميتيف جاي منذ بدء الخلق، تزرع فينا داك الشيء. العواطف كالحب كالكراهيه كالحزن وكالفرح وبزاف انواع ديال العواطف الجياشه. دونك هي كنت تنادي من اجل الاستقلاليه الماديه والمعنويه. وثانيا بيني وبينكم انا صغير ربح الا مشى تزوج لي واحد وجلس لي وحده في الدار كانت تتبيض وهي تتقلب على شي واحد باش تبدا تبيض ويوكل لها ولادها، وترى ناشيونال جيوغرافيك هذه تدرى التوالد عند الحيوان. خويا اصلا واحد ويحمقكم والناس راه تتولد 7 و9. الله وراه تيجي برزقو، قول اعوذ بالله، قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، راه تيجي برزقو، لا حول ولا قوه الا بالله. راه انا ولدت 15 راهم ما واكلين شاربين. يا ودي راه ما تنهضرش على الماكله والشراب، راه رزقهم عند اللي خلقهم. راه تندوي على نصنعوا امه تكون رائده، امه ولادها قاريين، ماشي ضروري يكونوا واكلين بزاف ولا لابسين لي مارك، قد ما يكونوا قاريين. باش تقري ولادك خصك توفر لهم بيئه ديال القرايه، ماشي ناعسين 7 في صالون والمراه مدابزه مع الراجل وشي حكاك شاخر بحال هكا، هو تحبوشتو مدرقالو على ركبتو وغادين يا خويا وتيهضروا على الطنجره وهي مجمعه مع حليمه في التليفون، وهو وكذلك مجمع مع صحابه امام الجزيره يرى الماتشات وقارها الحياه من عليها، وتينق على ديك البرهوشه بنت الدرب وهي تمشي عند الشوافه تقول لهم راجلي تينق على البرهوشه بنت الدرب، وشي عايق بشي واحزان وراء احزان. ويا ربي العلي العظيم حنا واحد سيدي ربي حنا احنا تنهضروا على لا كاليتي ماشي لا كونتيتي. هي واحد النهار الحواس ديال الجياشه تعرفت على واحد السيد، تباوسوا تنانحوا عجبوا بالحال تزوجوا. دوك انت خصك تاخذ انتيا لا معجبه بها،
ما تاخذيهاش قدوه في الرقص، يقد يكون عندك مع الرسم، يقد يكون عندك مع التسلح، يقد يكون عندك مع شي حاجه اخرى. زعما تتمارسي هوايه ديالك خذيها قدوه على انك تكوني مستقله وهزه راسك، او ميم طون تطلق عندك عواطف جياشه وتتزوجي. انا هادشي اللي عرفت واللي فهمت. والناس اللي تتسب وتتعاير فذلك مبلغكم من العلم اخويا، داك الشيء اللي ربوكم والديكم عليه. حيت منين تكون جايب هذاك المعيور والسبان وقله الاداب والتجريح والتنكيل. تنكيل انا نكني شي واحد نكلو، انا نقول لكم من هنايا شحفتونا كاع. اللي بغى على هذا الكاس وهذا الكابيتشو نساء ورجالا، سيرتو اللي في اوروب المغرب باقي اخويا تفكرونا، ولا هاد اللعيبه هي اللي الفوق اللي بغاها الموقع ديالها هو في الاسفل يساهم معنا. ولا كوي بيتشو واحد، وين كوي بيتشو وكاينين هادوك ديال التليفون، البوراق ديال التليفون مبغيتش نقولها بلونجلي خايبه سميتهم، داك اللي تيكون ورا التليفون هنايا عرفتوه، كاين بلونجلي خايبه سميتو هذاك مجاز التليفون. عندنا الصفات مات وراهو العزله. شنو بغيت ندير لكم سوق الكلب البال اليوم الحد عام. على العموم باركم سعود المايا، واخا ما تنعرفهاش انا شخصيا، ولكن اسبريد لوف ناور، انشروا الحب على الحرب. وتنبغي نقول لكم المره الجايه ملي تفكروا ما تفكروش بالعضلات، فكروا بالماده الرماديه. وقبل ما نمشي تنبغي نقول عباد الله ما تنساو السبسكرايبس. سبسكرايب الانخراط في قناة اليوتيوب وعلى الفيسبوك وانستغرام. انخرط، خلينا لايك وكومنتير. دراري ما تنساوش الانخراط واللايك والكومنتير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كان معكم النورس. القى